هنتكلم عن الكيميكال بروبرتيز للنون ميتال بقى او اللافه بالذات. To note the chemical property of non-metal do the following activity. هنشوف برضو التفاعل بتاع النون ميتال مع الدايلوت اسيدز او الاحماض المخففه. السبستنس اللي هنحتاجها piece of coal، الكول او الكربون، وتيست تيوب، ودايلوت هيدروكلوريك اسيد. طبعا الكربون او ماده الكربون او الفحم دي من المواد النون ميتال زي ما احنا عارفين. put a piece of coal او الكربون in a test tube then add some dilute HCl او هيدروكلوريك اسيد. ايه اللي هيحصل؟ هنلاقي ان النتيجه ان مفيش رياكشن تيكن، مفيش حاجه. النون ميتال don't react with dilute، يبقى الاحماض مفيش تفاعل بينها وبين النون ميتال، بينما الميتال اتفاعلت مع المواد الحمضيه و فالميتال اتفاعلت وطلعت غاز الهيدروجين، اتفاعل المغنيسيوم لو تفتكروا كان الميتال، لكن هنا نو رياكشن مع ال HCl او مع الهيدروكلوريك اسيد اللي هي الاحماض او حمض كلوريد الهيدروجين. طيب بالنسبه للاكسجين طبعا هناك برضو اتفاعلت الماتيريال دي مع الاكسجين كان بيطلع اكسيد وبعدين بنعمل له تفاعل تاني لو تفتكروا. تعالوا نشوف دلوقتي ايه اللي هنعمله. substance and use tools. هنجيب الكربون او الكول مره تانيه، والبيرنينج سبون معلقه الاحتراق، وليتموس سوليوشن، والووتر، وسلندر فول اوف اوكسجين. الستبس هنجيب البيس اوف بيرن بيس اوف كول، هنحرق الكربون ده او الفحم in the burning spoon and put it after complete burning، بعد ما يحترق تماما في السلندر فول اوكسجين. فاحنا حرقناه وحطيناه في الاكسجين زي ما شايفين كده. ايه اللي هيحصل له؟ ان add some water to the cylinder with the shaking، هنحطه في سلندر ونعمل له shaking او نرجه، and drops of violet litmus solution. فالنتيجة هتكون ان الجلو increase و the produced substance from burning carbon dioxide، ثاني أكسيد الكربون dissolved in water and the solution turned into red. اللون هيتحول للون الأحمر لما نضيف الليتموس solution مع المية لمين؟ للجزء اللي فيه الكول المحترق مع الأكسجين. يبقى اللي حصل لما ضفنا الكلام ده، اول حاجه الجلو انكريز يعني التوهج او الاضاءه هتزيد بقوه، الاشتعال هيزيد لما دخلنا الفحم المشتعل في الاكسجين، دي نمره واحد. بعدين لما حطينا الدروبس من الليتموس سوليوشن اتحول المحلول الى اللون ريد. والكونكلوجن اللي عايزين نوصل له، او الاول نشوف التجربه اللي حصلت ايه، ان الكربون اتاكسد او عملنا له اوكسيديشن فطلع لنا ثاني اكسيد الكربون او كربون دايوكسيد. Non-metals such as carbon react with oxygen giving a non-metal oxide which are known as acidic oxide، غير البيز oxide أو البيزك oxide. الأكسيد القاعدي اللي شفناه فوق المرة دي أكسيد حمضي. Acidic oxide they are non-metallic oxide which dissolve in water forming acidic solution، فبيكون محلول حمضي زي ما هنشوف دلوقتي. Non-metal ناخد بقى non-metal acidic oxide ده ونعمل له اللي هو الكربون دايوكسيد ونعمل له ديزولف ان ووتر، نحطه في الميه فيتكون كربونيك اسيد، كربونيك اسيد H2CO3. يبقى لازم نحفظ المعادلتين، ان احنا لما جبنا الكربون ضفنا له الO2 يطلع الناتج بالاشتعال او الاجنايت او الهيتنج يطلع CO2 كربون دايوكسيد. ناخد CO2 ندخله في تفاعل مع الميه او ندوبه في الميه، وطبعا في انديكيتور للليتموس بيبر فيطلع لنا H2CO3 ودي ماده حمضيه اسمها الكربونيك اسيد. يبقى لازم نحفظ التو ايكويشن دول ونفهم معناهم. some metallic acid او metal oxide as aluminium oxide known as atmospheric acid oxide
because they can react with acids and base and also react with base and سوري هو بنسميه اتموسفيريك اوكسايد. ليه؟ لانه بيتفاعل مع الاسيد ويكون هو بالنسبه لهم البيز، او يتفاعل مع البيز as an acid وهو بالنسبه لهم الاسيد. يبقى بالنسبه للقلويات هو يكون البيز الاسيد، وبالنسبه للحمضيات هو يكون البيز، ويطلع لنا salt and water من التفاعل الكيميائي بين السولت وبين الاسيد والبيز. لازم نحفظ ان اي ماده اسيد مع بيز يطلع لنا salt and water. ويبقى كده خلصنا الموضوع ده. ونروح على example بيقول how can you differentiate between calcium oxide solution and sulfur trioxide solution. لو انت عندك كالسيوم اوكسايد وسلفر ترايوكسايد تفرق بينهم ازاي؟ by using litmus solution. الكالسيوم اوكسايد solution turn into blue هيحوله لبلو and the sulfur oxide turn into red. يبقى ده او الاول اللي حوله الى بلو ده ميتال، اما الثاني بنسميه نون ميتال اللي بيحول للون الاحمر litmus paper non metal. compare between metal and non-metal. في النهاية بيقول لنا إن الميتال are elements which have less than 4 electron. لو تفتكروا بداية الليسون أقل من 4 إلكترونات في المدار outermost energy level، لكن هنا more than 4 electron في المدار الخارجي. they tend to lose ده بيفقد إلكترونات وبيتحول إلى positive ion لأنه ناقص العدد السالب. they tend to gain ده بيكتسب الكترونات فبيبقى اسمه نيجاتيف الكترون. الماينس في اي اختصار كلمه نيجاتيف. كلمه نيجاتيف يا جماعه نيجاتيف يا شباب اهي، فبناخد منها اخر حرفين بدل ما نكتب كلمه نيجاتيف نحط علامه الماينس وبعدين حرف الفي اي اللي هم في كلمه نيجاتيف، يبقى ماينس كده دي نيجاتيف. طب وبلس دي ايه؟ بوزيتيف. بوزيتيف يبقى لما احب اكتب نيجاتيف في الساينس او في ماده الكيمستري او في الشابتر ده نكتب كده نيجاتيف وكده بوزيتيف. فده tend to lose ويدي شحنه او ايون بوزيتيف، ده tend to gain بيكتسب لان هيكون عنده اكتر من 4 فيبقى شحنته نيجاتيف. او ايون يتأين تأين سالب عشان عدد الالكترونات السالبه اكتر لانه كسب الكترونات. They are characterized by largest atomic size. أحجامهم بتكون أكبر في الأتوميك سايز نفسه اللي هو بيتقاس بالراديوس بتاعه. طيب و they are characterized by smaller. النون ميتال بتكون أقل في الأتوميك سايز أو حجم الذرة بتاعتها. Some of them react with dilute acid. dilute acid يعني الأحماض المخففة، لكن التاني مش بيتفاعل does not react أو don't react with dilute acid. هنا كان بيدوب مع أو بيتفاعل مع dilute acid ويكون salt of the acid ملح الحمض and hydrogen gas ويتصاعد غاز الهيدروجين. They react with oxygen forming basic oxide. basic oxide أو الأحماض البيزك يعني القلوية. أما هنا النون ميتال بيتفاعل مع الأكسجين ويطلع acidic oxide أحماض أكاسيد حمضية. أكاسيد حمضية. comparison بين البيزك oxide والأسيديك oxide. مقارنة سريعة لازم نعرفها برضو عشان نبقى خلصنا الليسون معانا. They are metal oxide. البيزك oxide هي الخاصة بالميتال. formed reaction of metal with oxygen. طب امال هنا الاسيديك oxide هي خاصة بالنون ميتال. reaction with non-metal with oxide. يبقى دي نفس الكلام بالظبط بس دي النون ميتال اما دي الميتال. دي تطلع اسيديك oxide اكاسيد حمضية ودي اكاسيد قاعدية او قلوية. some of them dissolve in water giving alkalis اللي هي القلويات وهي دايبة. they dissolve in water giving acids أحماض دائبة. their solution turn litmus solution into blue. يبقى محلولها بيحول عباد الشمس أو محلول عباد الشمس للون البلو الأزرق Na2O والMgO example يتحفظوا. their solution turn litmus solution into محلولها بيحول litmus solution into red. يبقى ده بيحول الريد CO2 والSO2 للنون ميتال. ونبقى كده خلصنا lesson 2.